الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم، خصوصا على أول الصحابة وأعلمهم وأفضلهم بالتصديق أمير المؤمنين وإمام المتصدقين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، معدن الصدق والصفاء وعلى الناطق بالحق والصواب الذي كان رأيه موافقا بالوحي والكتاب، أمير المؤمنين وإمام المتورعين عمر بن الخطاب قامع الجور والجفاء، وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين وإمام المتقين عثمان بن عفان منبع الحلم والحياء، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين وإمام المهتدين علي بن أبي طالب خاتم الخلفاء، وعلى القمرين النيرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين سيدي الشهداء، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء، وعلى عمه المكرمين عند الله وعند الناس أمير المؤمنين أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى الباقية من العشرة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم على السلاطين الكرام والخواقين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم.